حديث أبي هريرة رضي الله عنه ورواه غيره، ما جاء في الصحيحين: الشؤم في ثلاثة: المرأة والفرس والدار. ورد عند ابن حبان عن أنس: لا طيرة، والطيرة على من تطير، ولكن في صحته نظر كما قال ابن حجر رحمه الله.